السلام عليكم. معكم حسين بوفلوس من تارقو أنتوشكا. هذه الحلقة رسالة إلى رئيس الحكومة وحتى بعض أعضاء الحكومة ولا كلهم كاع. هذه الرسالة من هاد الأطلال. كنشوفوا هاد الأطلال كانوا بنايات، كانوا فيها الناس وكانوا عامرين ومع الوقت كيفاش نقولوا واسباب عديده، منها الهجره، الناس ماتت، طقس اتسيتيرا خلات هاد البنايه كتولي اطلال هكا. ايوا دونك كما قلت اسباب عديده. ولا بغينا السي رئيس الحكومه الرشوه، حتى هاد الايامات كنهضروا بزاف على الرشوه، ها لي سبوت في التلفازه، ها الرقم الاخضر، ها الرقم هذا، ها هذا، دونك بزاف كتقال مزيان. هادو كلهم دي زوبسيون، ولكن هاد لي زوبسيون الاخر هادو سون فاز فينال اللي بان ليا. دونك الا بغينا الرشوه ترجع اطلال كيما هنا، راه خصها بزاف د الحوايج. غنهضر معكم على شي حوايج باش الا بغينا هاد الرشوه توصل للاطلال. الاولى هي خص بعد هاد اللجنه تكون واحد اللجنه باش تعرف شنو هما الاسباب ديال الرشوه في المغرب. ساهلين ماشي صعيب، بلا كل لجنه، بلا لجنه انا غنقولهم لكم. الواحد كيمشي للاداره مثلا، دار فايق مع 5 الصباح 6 الصباح في العالم القروي ولا حتى في المدينه، فايق مع 5 الصباح غادي، كنوصل تسعود، كان ديجا 4 السوايع ديال تماره، 50 درهم ديال الترونسبور، باقي ما كليت ما فاطر، كنفكر شحال غنخسر مازال نزيدها 100 درهم. كنسمع اسير غدا ورجع، السيد ما كاينش ولا هذا ولا هذا بور دا اكس غايزون. دونك راه كنشوف تما راه ضربتها لا بدا نخشي الدي في جيبي. دونك راه هذه الحقيقه، نقولوا الحقيقه، يفو با سلوغي، سي لا فيريتي. دونك هاد الفلوس اللي كتخسروا في هذا المشروع ديال دو سونسيبيليزاسيون دانفورماسيون، خسروهم في دي لوجيسيال انفورماتيك ou des gens, des informaticiens باش يدونوا دي سيستيم يسهلوا للمواطن لادمينستراسيون. وبغيت ورقه كوم فرونس ولا في شي بلدان اخرين، كنضرب لورديناتور كتجيني باغ كوريي، ولا جو بو لامبريمي اوسي. بغيت نعمر دوسي جو بو الفير باغ انترنيت، اون سكان لي بابيي، صندوق الارامل، صندوق هذا، او ميم طون فيتر. دونك اون فا الا بغينا ليميتيو الرشوه، اون فا ليميتي la relation entre le مواطن et l'administration. وحتى l'administration مزيان، elle va s'occuper, elle va faire d'autres choses utiles que faire de l'administratif. عمر ورقة، دير. donc هذا هو السبب. and il faut une des raisons. donc il faut qu'on limite la relation et qu'on investisse dans des logiciels, dans des projets informatiques باش يسهل للمواطن اي حاجه. كاينين، ما قلتش ما كاينينش، بدينا فيهم، ولكن يفو الي دو لافون، الي بلو فيت، يميت لي غرو مويان الا بغينا نحيدو الرشوه. لا دوجيام شوز هي افوار دي سيرفيس. كنشوف دابا لي ريسورس هيومان، في المغرب، في الاداره سي با، ما عمري شفت انا مثلا في الجامعه هذا ريسورس هيومان، ما بانش هي البيرو اي لو رول جو كوني با. دونك il faut qu'on investisse dans des services de ressources humaines, des gens compétents, justes, quand il faut recruter, ils vont recruter la bonne personne au bon poste. On va pas recruter fils de flan ولا بنت ولد فلان ولا بنت فلان ونحطوه وكنجيبوا واحد ما عنده حتى تجربه ولا اختصاص وكنعطيوه 30 40 50 بيرسون. كيفاش غيكون هذاك السيرفيس؟ Donc, les ressources humaines au niveau recrutement. Et en même temps, même si on recrute, on fait le suivi et l'évaluation de la personne. Et la formation, كاينين كنعرف شي وحدين باغيين يزون لا فولونتي مي ما عندهمش لي زوتي، باش يخدموا. كيفاش يحاربوا الرشوه؟ ما يحاربوهاش بورقه. كيفاش يحاربوا لابسونتيسم؟ كيفاش كيتحارب؟ دونك ما عاطينهمش لي زوتي. دونك il faut un service ressources humaines compétent qui fait de la formation à ces gens-là.
دونك هذه حتى هي. دونك كما قلت réduire la relation مواطن administration, service ressources humaines compétent et efficace, qui gère, qui est actif, que ce soit dans la formation, dans l'évaluation, des systèmes d'évaluation. هذا الخدام tel tâche عندك في السيمانه في الاسبوع 3 mois on fait une évaluation اش درتي علاش ما درتيش. المغرب فيه 40 مليون عطا الله الشباب اللي ما بغاوش يخدموا اللي بغاو يخدموا اللي ما باغاش يخدم. دونك فوالا ها دو بتيت شوز اللي خصنا في هاد البلاد هي باش نحاربوا الرشوه. ماشي غنحاربوها كون كانت كتحارب غير بهاد الكلمات راه الله قال لينا عز وجل قال لينا نعل الله الراشي والمرتشي. كون كانوا الناس كيخافوا من هادشي راه كون خافوا عاد غيخافوا لك من سميتو من ورقه شايفها في الاداره لا للرشوه ولا التليفون الناس كاع ما يهضروا مازال ولاو خايفين. شكون غيهز التليفون باش يقول راه الرشوه؟ اللي شاف شي حاجه شاف شي منكر في الزرقاء ولا في فيسبوك يقول اللهم ان هذا منكر اللهم ان هذا المنكر. الشيء اللي كنشوفو كنقراو حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي كون كان فيها ولكن خصنا كما كنقول دي زوتي باش نحاربوها. الرشوه ما كتحاربش بالفم كتحارب بدي زوتي. انا عطيتكم كيلكو زيدي وكاين الله وكعطى الله باش تحارب ونتمناو نزيدو لقدام باش نحيدوا هاد الرشوه. حيت الرشوه بون افيك لو كليونتيليزم راه هادو الجوج اللي كيقتلوا. حيت كما كنقول ان بوست ا ريسبونسابيلتي فيه واحد ما عنده اوكين كومبيتونس راه قتل كلشي. لادمينستراسيون قتل. حيت كتلقى il gère 20 personnes وتا الدبلوم ما عندوش الدبلوم جايبو غير من اوكرانيا. دونك الا بغينا نزيدو لقدام il faut qu'on se dise la vérité. il faut appeler un chat سينو راه كنكذبوا على ريوسنا سينو لا. فوالا الا بغينا نتقدموا السي رئيس الحكومه وبغينا نحاربوا الرشوه كتحارب بلي